جواد بن عاصمة. Sound Studio Production. والله انا تعبت، بكفي يا ربي، والله انا تعبت. عم عبر حزني بغنية بيتي تعبيلة ما بجد قلم ورقة بيضة، برسم احلامي وبنام، برسم بيت صغير يجمعنا مع هالايام. يا خسارة فيك الاحلام، ما كنت متوقع هيك، ما كنت متوقع يجي يوم عني تبعدي. ليش مالي مقصر معاكي، حب وجهاتك جبلة، مليت من حبنا يا ريت ما لقيتك. يا خسارة فيكي، يا خسارة كل هالوعود، وكان حبك معي صادق، علي عم بتلف دور ولسه بتقلي انا عايز ظروف. ظروف شو؟ فهميني، احكي لي، اعملي معروف، بكفي بس انت كلمة منك عم احس فيها بضعاف الوجع. حكت لي وقالت لي حبك معي ما نفع، حبك معي ما نفع، ما نفع. جواد ما تبعد عني، جواد ما تبعد عني، انا بدونك ضايعة ضايعة. لما كنت قلك حتبعدي وانت تقولي لا، شو عم تلعبوا عربي؟ لك شو عم تلعبوا عربي؟ جواد ما تبعد عني، انا بدونك ضايعة. احساسي مية مية لما قلت لك حتبعدي، احساسي مية مية لما قلت لك حتبعدي وانت تقولي لا، شو عم تلعبوا عربي؟ مالك نفعة بشي غير الغش والبعد، بتمنى وما بيكون في حدا بيوقع بنفس الجحر. احساسي مية مية لما كنت قلك حتبعدي وانت تقولي لا، شو عم تلعبوا عربي؟ كلكن رحتوا، كلكن غبتوا، كلكن فترات وبعدين بتبعدوا. مو ناقصني جرح اكتر، بكفي بس دموعي تنزل عتيابي وريحة عطرك اتنفس، ما عم تروح فيني، عم تضل فيني معلقة. هاي نفس قالت لي هي ما في من بعدك بكرة. كنت اتصبح على صوتها بمسي على همسة، الله يرحم ايام لما كانت اللي فيها بحبك، ما عاد اسمع قد ما نادت ما بسمع. خلي بوحدتها ندمانة وما حد معها، ما حد معها. كيف قدرتي عن جواد بعدي؟ جريئة صرتي، جريئة صرتي، احكي ورجعتي.